ان ابتدت تظهر ناس تسوق للشغل في تركيا، وان انت تقدر انك تيجي تشتغل وتعتمد على نفسك، وان انت تقدر تاخد التأشيرة الإلكترونية دي من غير كشف حساب بنكي وتطلع لك في وقتها وتسافر وتيجي تركيا وتشتغل وتكسر. في الفيديو ده انا عندي ليك خبرين ما يتخيروش عن بعض، والاتنين للاسف وحشين. في الفيديو ده انا هكلمك على القرارات اللي نزلت على التأشيرة الإلكترونية للمصريين في تركيا، وازاي احنا كنا السبب الاساسي في ان القرارات دي تنزل. في الفيديو ده هنعرف ايه القرارات دي وممكن تضرنا بايه. ومع بداية السنة الجديدة نزل قرار بتغيير العمر اللي كان مسموح بيه للسفر عن طريق التأشيرة الإلكترونية، واللي هو كان زمان انك تكون تحت 20 سنة علشان تقدر تطلع تأشيرة إلكترونية، واللي بعدها اتغير وبقى شرط ان انت لازم تكون تحت 15 سنة عشان تقدر تستخدم التأشيرة الإلكترونية. واي حد فوق 15 سنة لغاية سن 45 سنة فهو لازم ياخد تأشيرة من السفارة. القرار ده نزل يوم 23، وكان قرار طبعا صادم شوية، لان كان في بعض الطلاب اللي بيستخدموا التأشيرة دي عشان يقدروا يجوا على تركيا بسهولة، وان هم يبدأوا ان هم يدرسوا في الجامعات. وعن موضوع التأشيرة الإلكترونية ده انا كنت عملت فيديو من حوالي سنتين كان بيشرح كل حاجة عن التأشيرة الإلكترونية، ولكن حاول ما ترجعلوش لان هو مش هيفيدك بحاجة دلوقتي، لان كل اللي في الفيديو ده اتغير. ولكن كمان بعدها قالوا ان هم مش هيغيروا اي حاجة بخصوص الناس اللي فوق ال 45 سنة، ومفيش 7 ايام من تاريخ القرار الاول ونزل القرار التاني بان الناس اللي فوق ال 45 سنة علشان تقدر تطلع تأشيرة إلكترونية لازم يكون معاهم واحدة من التأشيرات اللي جاية دي، يا اما يكون معاك تأشيرة لأمريكا او لبريطانيا او لايرلندا او تاشيره لاي دوله من دول الشنجن، او يبقى معاك تاشيره ليهم او يبقى معاك اقامه ليهم. يعني حتى لو انت فوق ال 45 سنه مش هتقدر تطلع التاشيره غير لما يكون معاك الاوراق دي. قبل ما نخش في تفاصيل، لو انت اصلا ما تعرفش تاشيره تركيا الالكترونيه دي كانت بتعمل ايه او كانت ايه فايدتها، فخلينا اشرحها لك بسرعه. تاشيره تركيا الالكترونيه دي كانت بتخليك تقدر تخش تركيا من غير ما تروح تقدم على السفاره. التاشيره دي ما كانش فيها اي نسب من نسب الرفض، كنت بتقدم عليها اونلاين وبتستلمها في نفس اللحظه. التاشيره دي كان بقالها كتير جدا شغاله، وكان بيستخدمها ناس كتير جدا من زي اولياء الامور اللي بيجوا يشوفوا اولادهم اللي بيدرسوا هنا، او الناس اللي عايزه تتفسح وبيكون عمرهم يا اما تحت ال20 يا اما فوق ال45، او الطلاب اللي كانوا بيجوا عن طريقها خوفا من نقطه ان هم يترفضوا في تاشيره الطالب في السفاره، وكانوا بيستخدموها ان هم يجوا هنا بطريقه اسرع ويبقوا ضامنين ان التاشيره هتطلع لهم. بس استنى، انا مش هسيبك تاخد كل الاخبار السيئه مره واحده. فاحنا كنا نزلنا فيديو عن الاجراءات الجديده اللي نزلت بخصوص تاشيره الطالب، وان هم لغوا كشف الحساب البنكي اللي اصلا كان بسببه بيخلي الطلاب يروحوا يقدموا على التاشيره الالكترونيه، كون ان هي ما كانتش بتحتاج كشف حساب بنكي. قبل ما ياخدوا القرار بان هم يصعبوا التاشيره وهم عارفين ان الطلاب كانوا بيستخدموها عشان يجوا بيها، فراحوا مسهلين اجراء خاص بالتاشيره بتاعه السفاره. الفيديو ده لو ما شفتوش ارجع شوفه لو انت مهتم بالدراسه في تركيا وموضوع التاشيره ده عامل لك شويه قلق. طيب احنا فهمنا دلوقتي التاشيره دي هي ايه وايه القرارات الجديده اللي نزلت. تعال نعرف بقى ايه اسباب القرارات دي وايه اللي حصل خلى تركيا تغير كل اللي يخص التاشيره بتاعه المصريين لتركيا. اول واكتر حاجه حصلت في تركيا السنه دي اختلفت عن كل السنين اللي موجوده اللي فاتت، ان ابتدت تظهر ناس تسوق للشغل في تركيا، وان انت تقدر انك تيجي تشتغل وتعتمد على نفسك، وان انت تقدر تاخد التاشيره الالكترونيه دي من غير كشف حساب بنكي وتطلع لك في وقتها وتسافر وتيجي تركيا وتشتغل وتكسر وتقعد من غير إقامة، لأن أغلب اللي كانوا بيجوا على الشغل في تركيا ما كانوش بيطلعوا إقامات وكانوا بيقعدوا مخالفين. والموضوع ده قعد سنة 2024 يزيد بشكل كبير جدا، لدرجة إن هو وصل وعمل مشاكل ما بين الناس اللي بتيجي دي. كان في ناس فعلا بتيجي عشان تشتغل، أو ناس مثلا بتستخدم التأشيرة وبتيجي تطلع إقامة طالب، وناس بتيجي تطلع إقامة سياحية. وكان في ناس كتير بتستخدم التأشيرة بشكل إيجابي ما كانوش بيضروا البلد، ولكن كان في ناس عددها مش قليل خالص كانوا بيجوا يسوقوا شكل المصريين هنا، ما بين إن هما ما بيلتزموش بالعادات والتقاليد بتاعة تركيا، ما بيلتزموش بالقوانين، وكذلك بيقعدوا مخالفين، وغير المشاكل اللي بتحصل. والمشاكل دي وصلت كمان اخر فتره ان ابتدى المصريين ينزل لهم المشاكل دي على الاخبار التركيه، زي الشاب اللي كان بيجري من الشرطه عشان كان كاسر وما كانش عايزهم يمسكوه، وهو بيجري نط من الشباك وقع من الدور الاول توفى، ربنا يرحمه طبعا. وزي الشاب اللي قتل واحد تركي، والموضوع ده نزل على الاخبار بشكل كبير. وفي المنطقه المشهوره في اسطنبول اللي بيقعد فيها اغلب المصريين ابتدت الشرطه تنتشر بشكل كبير جدا، ووصلت ان هدفها الاساسي هو ترحيل اي مصري قاعد بشكل غير قانوني. والموضوع بتاع ترحيل المصريين ده كانت حاجه احنا ما كناش نسمع عنها قبل كده. ما كانش في حاجه اسمها مصري يترحل، مفيش حاجه اسمها مصري قاعد في تركيا حتى لو انت قاعد مخالف. فهو كان زمان المخالفات دي بتبقى مثلا غصب عنك، انت مش جاي ومش قاصد انك تكسر. زي ان انا نزلت فيديو من حوالي سنتين عن المشكله اللي حصلت ليا في تركيا، وان اقامتي حصل فيها مشكله ووقفت، واضطريت ان انا اقعد فتره مخالف داخل البلد لغايه ما حليت المشكله. وخلال الفترة دي ما كانش حد بيوقفني كتير، ولما كان حد بيوقفني كنت بشرح له المشكلة
كده كان بيتفهمها وكنت بمشي عادي. فنقطة ان المصريين يترحلوا او يحصل لهم مشكلة في تركيا ما كناش اصلا نسمع عنها، ولكن السنة دي وصل ان فعلا بقى كل المصريين اللي بيجوا جايين خايفين ان هم يقعدوا مخالفين عشان نقطة الترحيل، وعشان نقطة الترحيل دي زادت قوي. فده كان واحد من اهم واكبر الاسباب اللي خلت تركيا تاخد القرارات، غير الشكاوي اللي اتقدمت على المصريين اللي بيجوا مخالفين. وحاجات كتير جدا حصلت الفترة اللي فاتت في تركيا ما كانتش احسن حاجة. الحاجات دي مش متعممة بشكل كبير على تركيا، لان في ولايات كتير مثلا زي الولاية اللي انا عايش فيها الحاجات دي كلها اصلا مش موجودة، ما فيش مصريين هنا بيجوا مخالفين في المدينة، الامور عندنا هادية خالص، ما فيش اي مشاكل. ولكن الموضوع ده بيبقى منتشر بشكل كامل في اسطنبول طبعا، وزي ما قلنا ان ده كان واحد من اهم الاسباب اللي خلتهم ينزلوا بالقرارات دي. ولكن تركيا قبل ما تلغي القرار ده كان بيبقى في ناس جاية على دراسة فعلا، وعشان عارفين ان احنا في مصر مش بنستخدم كشف الحساب البنكي كتير، فكنا بنلجأ غصب عننا لنقطة التأشيرة الإلكترونية وان احنا نسافر عن طريقها. ولكن هنا تركيا عملت نقطة انا شايف ان هي ايجابية جدا، وهي ان هي قبل ما تنزل قرار الغاء التأشيرة الإلكترونية فهي نزلت قرار الغاء الحساب البنكي للطلاب، عشان هم ما كانوش بيبقوا قادرين يفرقوا في المطار ما بين مين اللي جاي يشتغل ومين اللي جاي يدرس، مين اللي جاي يكسر ومين اللي جاي يقعد قانوني. فراحوا لاغين كشف الحساب البنكي. ومن بعد الفيديو اللي انا نزلته لكم ففي عدد كبير جدا من الطلاب اللي اتواصلوا معايا وقدموا على تأشيرة الطالب بعد القرار الجديد، والحمد لله ولا واحد لغايه دلوقتي جاله رفض بعد قرار الغاء الحساب البنكي. كل اللي كنت بتبقى محتاجه ان ورقك بتاع الجامعه كله يكون سليم، فبالتالي بيبقى نسبة قبولك عالية جدا دلوقتي. ولكن تركيا عملت حاجة كويسة جدا، ان هي قبل ما تكنسل الفيزا الالكتروني راحت معدلة القوانين اللي خاصة بتأشيرة الطالب، علشان في المطار ما كانش بيبقى عارف اللي جاي بتأشيرة الالكتروني تحت ال 20 سنة ده هو واحد جاي يشتغل ويقعد بشكل غير قانوني ويكسر، ولا ده واحد جاي يدرس. فنقطة التأشيرة بالنسبة للطلاب هي ما بقتش أصعب، بالعكس هي بقت أسهل دلوقتي، مش محتاج كشف حساب بنكي وقدم في السفارة بشكل قانوني وتعالى أمورك كلها تمام. ولكن في نقطة بقى أنا هقف عندها واللي مش عجباني خالص في القرار اللي نزل ده، وهي اللي خاصة بالناس اللي فوق ال 45 سنة. اللي كانوا بيستخدموا التأشيرة دي فوق ال 45 سنة هم نوعين من الناس، يا إما دي ناس جاية تتفسح وتقضي سياحة في تركيا لفترة معينة، يا إما دي ناس جاية مثلا زي أولياء الأمور اللي جايين يشوفوا ولادهم في تركيا. الناس اللي فوق ال 45 سنة أنا مش شايف إن هم ممكن يبقوا ضرر على تركيا في حاجة، يعني مش هيسببوا أي مشاكل في أي حاجة. فإن أنت تنزل قرار للي فوق ال 45 سنة إن هو عشان يجي محتاج إن أنت تبقى معاك تأشيرة شنجن أو أي تأشيرة من التأشيرات اللي قلنا عليها، يا إما تروح تقدم من السفارة فعايز كشف حساب بنكي وعايز تسلم ورقة وعايز تستنى شهر وعايز تدفع $208 علشان بس يجي يقعد مع ابنه ولا بنته أسبوع أو يقعد معاهم 10 أيام ويرجع تاني. بصراحة شايف القرار ده كان غير موفق جدا، لأنك أنت كنت ممكن تعدل فيه نقطة بسيطة جدا، وان انت تحط كورقة داعمة زي ما بتقول حط لي مثلا شنجن او تحط لي فيزة امريكا او بريطانيا كورقة داعمة وانت بتطلع التأشيرة بتاعت تركيا. كنت ممكن تقول ان انت تحط اقامة مثلا لو ليك ابن بيدرس هناك او اقارب من الدرجة الاولى زي ابنك او والدتك او والدك او ايا كان، وتحط فيها ان لو هو معاه اقامة تحطها كوثيقة داعمة. فمثلا لو والدي عايز يجي اقدر اخليه يجي بالتأشيرة بتاعتي، ما خلوش ان هو يروح يقدم على السفارة وياخد الوقت ده كله ويدفع التكلفة دي كلها. انا من وجهة نظري شايف ان القرار بتاع اللي تحت ال 20 سنة ده هو كان قرار موفق، علشان انت دلوقتي هتقلل الناس اللي بتيجي مخالفة وبتيجي تعمل مشاكل وبتضر بصورة المصريين، وفي نفس الوقت انت كده كده ما ضرتش اللي تحت 20 سنة وجاي يدرس او حتى اللي جاي يتفسح هتقول له روح قدم من السفارة. ولكن اللي عنده اللي فوق ال 45 سنة ده انا شايف ان كان ممكن حاجات تتعدل فيه احسن من كده. طيب دي كده كانت بسرعة ملخص الحاجات اللي حصلت بخصوص التأشيرة الإلكترونية. الحلول النهائية لكل اللي احنا اتكلمنا عليه وهو بديل التأشيرة الإلكترونية، ان انت لو طالب في الوقت الحالي وعايز تقدم على الدراسة فانت ما تخافش، لانك انت بقى وضعك اصلا افضل من السنين اللي فاتت. كون ما بقاش في حساب بنكي تقدر تقدم من السفارة، تاخد فيزا طالب، تيجي اي جامعة، تقدر تطلع اقامة في اي مدينة بدون اي مشاكل. فالامور عندك كلها هتبقى سليمة وهتبقى اسهل كمان من قبل كده. ولو انت جاي على شغل فانت دلوقتي هتبقى وانت جاي على الشغل محتاج ان انت تشوف مكان يطلع لك عقد عمل وتطلع اقامة عمل وتيجي على عمل بشكل رسمي وقانوني، عشان مصلحتك انت هنا جوه تركيا وعشان تبقى حافظ حقوقك، وعلشان كمان مصلحة المصريين التانيين اللي عايشين في البلد اللي انت جاي ليها. ولو انت جاي سياحة وتحت ال 45 سنة فانت كده كده من زمان كنت هتبقى محتاج تأشيرة سياحية، فكده كده هتروح تقدم على السفارة، انت بالنسبة لك مفيش اي حاجة اتغيرت. ولو انت فوق ال 45 سنة فيا ريت تشير الفيديو ده على قد ما تقدر، لان هم بيقدروا يشوفوا اراء الناس ويشوفوا تعليقات الناس ويشوفوا الاخطاء اللي موجودة ويصلحوها. فاحنا على قد ما نقدر عايزين نوصل ان ده خطأ بخصوص اللي فوق ال 45 سنة عشان يمكن يتعدل ويرجع زي زمان. لو الفيديو عجبك ما تنساش تتابع القناة عشان تعرف كل ما يخص الدراسة والسفر لتركيا، واشوفكم في فيديو جديد.